اليوم وصلني موديل جديد من ايكوفاكس اللي اقدر اقوله ان هذه حرفيا تطورت تطور رهيب جدا. هذه اسمها X1 Omni، جابت ميزات كثيرة جديدة تحل كثير من الشغلات اللي ما كنت اصلا تدري انها مشكلة. ما عاد يحتاج تقعد تنظفها من الغبار، ولا يحتاج انك تقعد تعبيها مويه مع كل استخدام، تختصر عليك الوقت في استخدامها وفي التنظيف. وهو كل هذا تدعم اوامر صوتيه وبلغتنا، ولقيت عده شغلات تخليها اذكى، مكنسة، ذكية ومتكاملة. جربتها بشكل شخصي، تعالوا أعلمكم ليش ونتكلم عنها بالتفصيل. ومرحبا أدهم، قبل كل شيء أذكرك تشترك بالقناة على أساس تعرف جديد التقنية أول بأول معي. خلونا نبدأ نتكلم عن مكنسة X1 Omni. من أول ما تفكها وتلقي نظرة عليها من ناحية التصميم، فالصراحة أني شوية انبهرت، لأنه غالبا المكانس هي بلاستيك وتصاميمها عادية. هنا لا من اللون، لا من الشكل، لا من طريقة التعامل معها شوي يحسسونك بأنه هم بالفعل مهتمين بالتصميم. فمثلا هذه فيها تفاصيل بسيطة، زي مثلا كيف تفك الغطاء اللي فوق وصار بالمغناطيس وترجع بالمغناطيس بطريقة سهلة جدا. هذه تفاصيل بالرغم من انها بسيطة الا انها تحسسك بالاهتمام. بالاسفل لا زال في عندك الفرش الامامية نفسها، لكن ايش الشيء اللي تغير؟ الشيء اللي تغير هي الممسحة اللي موجودة بالاسفل، تغيرت وصارت ثنتين. وهذه تقدر تقول انها مو بس مجرد كذا تمسح زي القديمة، بل تحس انها تتحرك وكأنها نوعا ما تفرك، وهذا بالتالي حسب تجربتي لقيتها تنظف اكثر. الهم من هذا كله، تعال نشوف البيت الخاص فيها الكبير اللي يجي معاها. راح تلاحظ انه حجمه كبير، اكبر من اول، وكذلك سميك. لكن ترى في سبب مهم مرة لهذا الموضوع. فابرز واهم شيء في هذا الصندوق داخليا هو انه صار في صناديق ضخمة جوا موجودة بالاعلى خاصة بالموية، ونقلوا مكان الغبار اسفلهم، وهذا راح يريحك بشكل كبير جدا. على اساس توصل هذه الصناديق تفتح الغطاء اللي فوق، بتلاحظ في اثنين، واحدة للمويه نظيفة والاخرى يبدو لي انها للمستخدمة. ثم في بينهم هذا الشيء الاسود، وهذا يعتبر للتخزين اللي فيها فرشة الخاصة بالتنظيف، وعندك مكان تحط فيه اي شيء اضافي تبغاه. وهذه لفتة لطيفة ورهيبة وجميلة منهم. صندوق المويه نفسه تقدر تسحبه وتفكه على اساس تعبيه مويه، وراح تلاحظ انه حجمه كبير، وهذا ممتاز جدا لمعناته ما يحتاج تعبيها مويه كثير زي اول مع كل استخدام. لما تعبي الصندوق الخاص فيها بالمويه، فان المكنسة من نفسها راح تروح للبيت الخاص فيها، وبالتالي تسحب المويه اللي هي تحتاجها وتحطها جوا، وبالتالي تبدا تكنس، وهذا يختصر عليه الوقت كثير جدا. اسفلهم راح تلاقي درج الخاص بالغبار، واللي ذكرنا سابقا انه هذا ما راح يحتاج انك انت تغيره وتنظفه الا مره واحده بالشهر. طبعا بالمكنسة نفسها عندك بالامام مجموعه من الكاميرات، وهذه لها ميزات كثيره رهيبه. وراح تلاحظ انه مكتوب كلمه 3D يعني ثلاثيه الابعاد، وهذه بحد ذاتها ميزه جديده حلوه. فهي تشوف البيت، ترسم لك البيت كخريطة، لكن هذه المرة راح تظهر هذه الخريطة ثلاثية الأبعاد، وراح تلاحظ بأنها حددت لك بأنه هذا كنب ولا سرير ولا غيره. فهي تشوف الأشياء وتعرفها، بعكس أول كانت مجرد خريطة ثنائية عادية. طبعا مثل المكانس السابقة بالتمام، فهي تستشعر الأشياء اللي قدامها، توقف فيها وتدور حولها، وهي ذكية وتمشي حتى من تحتها إذا كانت تقدر. الشيء اللي أنا لاحظته خلال السنوات الماضية أنه بعض المكانس تركز على الشفط اللي هي عشان تشفط الغبار، أو في مكانس أخرى تركز على موضوع الموية والمسح، لكن هذه جابت الثنتين مع بعض، وجابت لك التور، وقللت عليك عملية أنك تقدر تغير أو تنظف الغبار، أو حتى تقعد كل شوي تعبيها موية مع كل استخدام. وهذا اللي يخليها بوجهة نظري متكاملة أكثر من أي شيء ثاني جربته. واحدة من الأشياء اللي لاحظتها هو أنهم اهتموا بأنه يكون صوتها هادي أثناء التنظيف. خلينا نقول بأن هي أهدى من السابق، وهذا لطيف بحد ذاته. طبعا لما هي تطلع فوق السجاد راح تعرف أن الآن هي فوق السجاد، وبالتالي راح تزيد من قوة الشفط، والصوت أكيد أنه راح يزيد بشكل بسيط. تذكرون الكاميرا الأمامية اللي قلت لكم موجودة بالأمام وعندها 3D وكذا؟ فيها ميزة إضافية ما بعد تكلمت عنها، فيها شيء رهيب، وهو أنك أنت تقدر من خلال التطبيق الخاص بالمكنسة أنك تشوف إيش هي قاعدة تشوف، وبالتالي كاستخدام إضافي تقدر أنك تتفقد البيت أو تتفقد المكتب عن بعد. طيب تعالوا نتكلم عن التطبيق. طبعا هي تدعم تطبيق تقدر انك تربطه بجوالك وتفتحها من اي مكان وتشغلها من اي مكان، تقدر تجدولها متى تبغى تشتغل او حتى تقفل. واجهة التطبيق لقيتها تحسنت عن اول بصراحة، وما زال مستمر انه سهل في الاستخدام، وتقدر تأمرها تنظف غرفة محددة او حتى مكان محدد، وتقدر انك تمنعها من انها تروح مكان محدد اذا كنت ما تبغى تروح لاي سبب كان. الشيء الجديد والرهيب جدا انه في عندها مساعد صوتي سموه ايكو. صحيح طريقة
طريقة الكتابة تختلف عن اللي بالك، بس واضح التسمية جت من وين. عموما أحلى شيء سووه إن المساعد الصوتي موجود فيها نفسها، ما أحتاج إني أروح أشتري مساعد جوجل ولا أحتاج أروح أشتري مساعد أمازون، لا، المساعد الصوتي موجود فيها نفسها، بالتالي ما راح يكلفك أي شيء زيادة. من خلال المساعد الصوتي تقدر تقول لها روحي نظفي الصالة أو روحي نظفي الغرفة الفلانية وأنت قاعد مكانك، وهي راح تفهم. المساعد الصوتي بشكل عام حلو، لقيت استجابته جميلة جدا صراحة. لكن تعالوا نتكلم عن البطارية اللي موجودة بداخل هذه المكنسة هي 2:50 دقيقة، يعني قاعدين نتكلم عن قرابة ال3 ساعات. وبهذه البطارية الحلوة أنا شخصيا أشوف أن حتى لو المكان كان عندك كبير، أتوقع أنها بسهولة يمديها أن تخلص تنظيف المكان خلال 2:50 دقيقة. يعني قاعدين نتكلم عن قرابة 3 ساعات متواصلة تشتغل من التنظيف. لكن لنفترض أن المكان اللي عندك ضخم لدرجة حتى في هذه 3 ساعات هي ما خلصت، فبالتالي هي راح ترجع بنفسها لمكان الشحن، تشحن نفسها، ثم تلقائيا هي تعرف وين وقفت، راح تشتغل وتروح ترجع تكمل. فبالتالي انسى موضوع انك تقعد وراها وترجع تشغلها مرة ثانية عشان تخلص هي المكان او ما شابه. وبواقع الامر ايكوفاكس طلعوا 3 مكانس من عائلة الاكس 1. هذه اللي عندي اليوم استعرضتها اسمها اكس 1 اومني، لكن في عندهم اخرى وهي اكس 1 تيربو واكس 1 بلس. فيه بينهم بعض الفروقات البسيطة، مثلا في حجم منصة التفريغ اللي هي حقة التنظيف، وفي نوع الفرشة اللي موجودة فيها الخاصة بالتنظيف وما شابه. وراح أحط لكم مجموعة من الروابط الموجودة في الوصف اللي تقدر تعرف التفاصيل عنهم وحتى من وين تشتريها وتقارن بينهم أنت لو حبيت. شخصيا أكون صادق معكم أنه لي فترة أستخدم مكانس إيكوفاكس، بس هذه يمكن أكثر مكنسة استمتعت فيها بالاستخدام، لأنها ريحتني في موضوع الموية، في موضوع الغبار، وفيها تطور أكثر ملحوظ وواضح. أنا أدهم، أشوفكم الفيديو القادم إن شاء الله، ومع السلامة.